السلام عليكم الخوت. المهم اليوم اخوتي جيناكم واحد فيديو جديد، فيديو قصير دغيا دغيا. المهم خوتي هاد الفيديو يكون بالمغربيه، فهمتي، نهضروا بالمغربيه، ما كاين لا لغة عربية لا والو. المهم خوتي تنهضر لكم على ال serveur هذا اللي هو serveur Epic Roleplay. كنت درت عليه واحد جوج فيديوهات ولكن ما هضرتش بالمغربيه، هضرت بالعربية. المهم اخوتي هاد ال serveur هو تحل هاد الايامات هادي وهاد ال saison الاولى ديالو. المهم ال IP ال serveur الدراري نحطو لكم في ال description هو ال Discord. المهم راه حاليا دابا زعما اللي بغى يتوظف المنظمات العصابات وداك الشيء والبوليس والاسعاف وشنو سميتو والاخر ميكانو. بالنسبة المهم انا دابا الشرح يكون بسيط، فهمتي، دغيا دغيا. من بعد ندير لكم فيديوهات باش نشرح كلشي. بالنسبة هانتوما كما كتشوفوا نحلوا خريطة، كاين بلاصة ثلاثة البلايص الدراري، ثلاثة البلايص اللي لاحظتوا كل بلاصة حداها هاد اللعيبات هاد بالخضر بالصفر وبالموف، هادو على حسب المنظمات. بحال دابا هادي بلاصة البالاص، هادي بلاصة الكروف، وهادي بلاصة الفاغوس، هادو بلايص الاحتلال. دابا هاد البلايص الاحتلال تقدر المنظمات هما اللي كيقدروا يجيو ليهم، كيحتلوا هاد المناطق هادو. بغيتي تجي تحتل في هاد البلايص كتحتلهم، خصك تكون في منظمة، يا وحده من هاد المنظمات هادو، البالاص ولا الكروف ولا الفاغوس. ملي كتحتلهم مثلا كتولي الخريطة هاد البلايص هادو بسمية العصابة ديالك، وكل منطقة احتليتوها كتبقاو تاخدو منها الفلوس، فهمتي. كل ما هي ديك المنطقة مثلا محتلة في محتلين نتوما كتاخدو الفلوس. انا نوريكم مثلا، انا نمشي للبلاصه، نمشي لتمايا اي بلاصة من هادوك وغادي نوريكم. المهم هذا هي شرح بسيط، من بعد نعاود ندير فيديو نشرح فيه داكشي كامل. غنجيو لهاد البلاصة مثلا هادي القريبة للبلاص، هو راه ماشي ضروري زعما تحتل غير البلاصة اللي فيها اللي هادي اللي قريبه للمنظمة، تقدر تحتلوها كاملة على حسب نتوما شحال بيكم الاسلحة اللي عندكم وكذا، الا كنتو قادين تحتلوها، فهمت. المهم دابا هاد البلاصة كيعطونا تحت السيطرة ديال الكروف 100%، فهمتي. يعني هاد البلاصة هادي محتلها الكروف، يعني دابا الكروف هما اللي ياخذوا منا الفلوس، فهمت. يعني كل عاطينك هنا كل دقيقة و50، دوز هذيك دقيقة و50 ثانية غادي ياخذوا 4700 ثاني، تعاود ثاني وثاني، وكيبقاو ياخذوا الفلوس. مثلا دابا هما محتلين، الا جات البالاص مثلا وقتلوهم واحتلوا هاد المنطقة هادي ولات تحت السيطرة ديال البالاص، غادي ولاو هما اللي ياخذوا الفلوس من هاد المنطقة هادي ولا الكروف. المهم هذا هو النظام ديال الاحتلال بصفة عامة. وراه باقي ندير شنو سميتو، باقي ندير شرح واحد اخر. وراه بامكان كل منظمة تحتل هاد المنطقة كاملين، غير هو فهمتي غيكون صعيبة شوية. يعني اللي بغاو يحتلوهم كاملين راه خصهم مثلا، حقاش راه كاين ثلاثة المنظمة، خصنا يعني نقتلوا الكروف، خصنا نقتلوا الفاغوس باش يقدروا البالاص مثلا يحتلوهم ثلاثة. هذا هو الشرح ديال نظام الاحتلال. وباقي ان شاء الله يدخلوا الدراري وكذا ونصور لكم فيديو كيفاش كيكون داكشي بالضبط. المهم اخوتي كاين خلاص الميكانو داكشي راه دابا نصور البلايص و medic وبوليس داكشي راه معروف، وراه حاط في ال Discord دابا اللي بغاو الدراري يدخلوا يتوظفوا ولا بغى يدخل المنظمات راه كاين دابا بلايص خاويين مع ال serveur يلاه تفتح. المهم الدراري مرحبا بكلشي، ويلا خوتي الفيديو قصير خفيف ظريف، يلا مع السلامة.